السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني في الله. اليوم إن شاء الله لدينا طريقة سهلة وبسيطة للغاية لا تتطلب شيئا كثيرا لإصلاح جميع مشاكل الواي فاي أو الاتصال اللاسلكي. كما تعلم أنا من قبل كانت لدي مشكلة الاتصال بالواي فاي، لكن عندما أدخل الموديم أتصل بالإنترنت، ولكن عن طريق الشبكة اللاسلكية لم تكن لدي مثلا إذا ذهبت إلى الواي فاي وفعلتها هنا كما ترون قد فعلت، لكن من قبل لم تكن تفعل. إنها طريقة بسيطة، فقط تدخلون على الكمبيوتر ثم تذهبون إلى مانيج إذا كنتم تستخدمون ويندوز 10، كنتم تستخدمون ويندوز 10. إذا كان لديكم ويندوز 7 فقط تضغطون يمين ثم مانيج، ستجدون هنا مانيج، ثم تذهبون إلى ديفايس مانيج، ثم هنا تظهر لكم الدرايفرات الخاصة بحاسوبكم. هنا تجدون نتورك ادابتر، هنا تجدون أكثر من 2 لأن هناك يكون درايفر البلوتوث، ودرايفر البلوتوث هو السبب المشكلة في عدم الاتصال، لأن درايفر البلوتوث يأخذ مثلا، لكن ليس لجميع الحواسب، لأن فقط يفضي بهذه المشكلة للحواسب التي لديها كارت دو غيزو واحدة فقط. مثلا أنا لدي كارت دو غيزو واحدة فقط، لذلك لما كان درايفر البلوتوث مثبتا ويعمل البلوتوث لكن الواي فاي لم تبقى تعمل، لذلك ستجدون درايفر البلوتوث تضغطون على هذا السهم الذي يكون هنا لدرايفر البلوتوث، ليس هذه، ثم تضغطون على درايفرات البلوتوث يمين ثم انستال. بعد إزالة تثبيتها كاملة تزيدون كذلك نتورك ادابتر، جميع درايفرات النتورك تزيلونها كذلك بالضغط عليها يمين ثم انستال، وهكذا، ثم تفعلون ريستارت للكمبيوتر، تفعلون باور ثم ريستارت. واذا لم تنجح معكم الامر عندما يشتغل الحاسوب فقط تضغطون شوتينج داون ثم تعيدون تشغيله من جديد، ولا في المرة الثانية لا تستخدمون ريستارت. وبهذه الطريقة أعدكم أحبابي في الله أنها ستصلح 100%. ما ترون كانت عندما أفعلها هكذا لا تفعل. ندمت كان علي أن أصور فيديو في ذلك الوقت، لكن شكرا على حسن متابعتكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد فيديوهاتنا. وأنا أؤكد لكم أن الطريقة مضمونة 100% وستعمل معكم، إلا في حالة واحدة، إذا كان لديكم مشكل في الكارت دو غيزو في الهاردوير. إذا كان لديكم مشكل في الهاردوير فهذه الطريقة لن تنفع معكم أبدا. مع السلامة، ألقاكم في حلقة جديدة إن شاء الله.